السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ اتمنى ان كلكم تكونوا بخير يا رب. وهنتكلم النهاردة في حلقة جديدة عن موضوع جديد، او هو مش موضوع جديد، هو الموضوع دوت الحقيقة ناس كتير اتكلمت عنه على الفيسبوك والسوشيال ميديا عموما، ويوتيوبرز عرب كتير نقلوا الموضوع دوت عن مواقع اجنبية. النهاردة هنتكلم عن موضوع مدينة اختفت تماما عن الوجود سنة 1952، وهنعرف النهاردة او هنشوف فعلا الموضوع ده صح ولا غلط، وصحة ما تتداوله الاساطير عن المدينة المختفية مدينة أشلي الأمريكية. طبعا دوت هيبقى بعد الفاصل. بس قبل ما نروح على الفاصل يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة، ونتابع مع بعض القصة دي بين الحقيقة والخيال. وبتبتدي القصة بتاعتنا يوم، طبعا احنا هنضطر نرجع لورا شوية عشان نحكي أجواء سنة 1952. والقصة بتاعتنا بتبتدي بحدوث زلزال في ولاية كانساس الأمريكية، وكان مركز الزلزال مدينة اسمها مدينة أشلي، وهي مدينة صغيرة بالمفهوم العام، عدد سكانها 679 نسمة. والزلزال دوت كان بقوة 7.9 ريختر، وده زلزال قوي جدا بمقاييس الزلازل، او بمعنى صح زلزال مدمر. طبعا انتقلت قوات انفاذ القانون اللي هي الشرطة والمطافي والجيش والدفاع المدني، لكن فوجئوا ان مفيش اي اثر لاحياء، لان المدينة نفسها مش موجودة ومفيش اثر للمدينة نفسها. وفي مكان المدينة شق بطول 3 كيلو وبعمق غير معروف، ده على حد قول الرواية اللي هي بيتناقلها اليوتيوبرز العرب، وموجودة على مواقع السوشيال ميديا العربية والأجنبية كمان. طبعا الموضوع كان كبير، وتم عمل بحث موسع في الموضوع، استمر لمدة 12 يوم كاملين ليوم 29 أغسطس، لغاية ما حصل زلزال تاني. الزلزال التاني دوت كانت قوته 7.5 ريختر. والزلزال التاني دوت طبعا لما راحت قوات انفاذ القانون تاني بعده عشان تشوف ايه اللي حصل، لقت ان الشق اتقفل وفي مكان حرق او احتراق. فقال لك طب احنا لازم نشوف ايه اللي حصل في المدينة دي قبل كده، او يعني نفهم ايه اللي حصل بالظبط. فقال لك طب نرجع لورا. فالمدينة دي نفسها اللي هي مدينة أشلي، على حد قول الموضوع ما فيهاش مركز للشرطة أو ما فيهاش بوليس ستيشن يعني بالمفهوم الأمريكي. فكان أقرب مدينة ليها هي مدينة اسمها مدينة هيز، بتبعد عن مدينة أشلي في حدود 80 كيلو أو 45 ميل على حد قول الموضوع، أو على حد الرواية المتناقلة. فرجعوا للي حصل قبل 17 أغسطس اللي هو قبل الزلزال. فقال لك ان كان في مكالمات كتير جدا بتيجي للشرطة. المكالمات دي كانت بتتكلم عن حاجات غريبة بتحصل في المدينة، عن دوائر سوداء بتظهر في السماء ومش مفهوم مصدرها، عن اشتعال نيران في أماكن معينة. وكان اللي بيحصل وده الأغرب ان لما مدينة هيز بتبعت عربيات الشرطة او ضابط شرطة، بعتت ضباط شرطة عشان يتأكدوا من اللي بيحصل. فكان المدينتين دول بينهم طريق واحد بس. كان الضابط بيمشي في الطريق من هيز في اتجاه مدينة أشلي، لكن كان بيفاجأ في الآخر ان هو بيرجع لمدينة هيز تاني اللي هو طلع منها أصلا وما وصلش لمدينة أشلي. فزمايله شكوا ان ممكن يكون الضابط نفسه مخمور او نام او حصل حاجة، فالعربية لفت منه. فطلع 4 عربيات كمان. ال4 عربيات اتحركوا من مدينة هيز لمدينة أشلي، لكن العربيات في الآخر وصلت لمدينة هيز تاني. وأغرب حاجة كانت مكالمة بتاريخ 15 أغسطس من واحدة ست بتتكلم عن إن هي شافت بنتها الصغيرة بتكلم أبوها وبتقول له يا بابا، والحكاية والرواية وحاجات زي كده. طبعا دي مش حاجة غريبة تستدعي ان الست تبلغ البوليس، لكن اللي كان بتحاول تبلغ عشانه ان جوزها دوت كان متوفي من 3 سنين في حادثة. ومن كتر التفاصيل كمان قالوا ان جوزها دوت كان سايق العربية وهو مخمور او شرب مشروبات كحولية وعمل حادثة وتوفى في الحادثة دي. فازاي البنت كانت بتكلمه، كان ده طبعا يستدعي الام ان هي تبلغ الشرطه. وبعدين مكالمه تاني بتتكلم عن ان الناس فتحت البيوت بتبص في الشارع، لقيت الناس اللي ميته من سنين، من 5 سنين ومن 10 سنين، والاطفال اللي ميتين ماشيين في الشوارع عادي جدا كأن مفيش حاجه حصلت.
وان الموضوع دوت مسجل وموثق واتنقل عن اكتر من مصدر، وبيكاد البعض بيأكد صحة الموضوع دوت تماما. طبعا التقرير اللي موجود بيقول ان هم سجلوا حوالي 140 مكالمة بتقول نفس الحاجات اللي احنا قلناها، اللي هي دوائر سوداء بتظهر في السماء، بنت بتكلم والدها اللي توفى من 3 سنين في حادثة عربية عشان كان مخمور، الميتين او الناس اللي ماتت بترجع تمشي في الشوارع تاني في مدينة اشلي اللي هي في ولاية كانساس الامريكية، وان المدينة دي اختفت تماما منا على الخريطة بعد الحادثة دي. ودي القصة اللي بيتداولها كل اليوتيوبرز العرب، وانا طبعا تداولتها باختصار لان اكيد انا مش هعمل المادة العلمية عن حاجة مكررة بالشكل دوت، لكن ده اللي هم قالوه. اللي احنا هنقوله بعد الفاصل ان شاء الله. بس نرجع بقى للزمن اللي احنا فيه سنة 2019 ونشوف هل الكلام ده صح ولا غلط. وبعد ما سمعنا القصة كاملة وسمعنا القصة اللي اتنقلت على كتير من مواقع اليوتيوب والسوشيال ميديا، دلوقتي بقى خلينا نشوف الحقيقة. اول حاجة الموضوع بيتكلم عن 140 بلاغ اتقدموا للشرطة الامريكية، وبلاغات بتتكلم عن حاجات غامضة او ظواهر غير طبيعية. هل من الطبيعي ان ال 140 بلاغ دول ما يبقاش في منهم بلاغ واحد بس متسجل او مسجل؟ مع ان علما بان المفروض ان الشرطة الامريكية بتسجل كافة البلاغات اللي بتوصل لمراكز الشرطة في جميع الولايات الامريكية، لان القانون الامريكي بيفرض دوت. طيب بلاش دي، خلينا نروح للنقطة التانية. ان في موقع متخصص في بيع العقارات في امريكا عارض منزل للبيع في مدينة اشلي، وتاريخ تأسيس المنزل سنة 1949، يعني قبل الحادثة دي ب3 سنين. يعني لو افترضنا صحة الرواية فالمفروض ان المنزل ده الله يرحمه اختفى من زمان، وهم بيتكلموا ان المدينة دي مختفية لغاية النهاردة، والكلام ده مش صح، وده اللي احنا هنعرفه في بقية الفيديو. انا حاطط لك سكرين شوت للموقع وتاريخ تأسيس البيت، وحاطط لك تحت اللينك بتاع الموقع عشان تقدر تخش تتأكد من تاريخ تأسيس المنزل. علما بان مدينة اشلي كمان فيها مطار موجود على الخريطة، هيبان عندك دلوقتي هنا زي ما انت شايف ان كمان في مطار لمدينة اشلي. الحاجة الاهم ان مدينة اشلي فعلا موجودة دلوقتي فعليا، لكن هي مش موجودة في المكان اللي هما بيتكلموا عليه. هما بيتكلموا ان مدينة اشلي دي موجودة في ولاية كانساس الامريكية، وان المسافة بينها وبين مدينة هيز اللي هي في ولاية كانساس الامريكية 80 كيلو. لكن الحقيقة ان مدينة اشلي موجودة في ولاية نورث داكوتا، والمسافة بينها وبين مدينة هايز اللي هما بيتكلموا عليها حوالي 803 كيلو. وزي ما هو ظاهر عندك في الخريطة هنا، دي مدينة اشلي ودي مدينة هايز، ودي المسافة ما بينهم موجودة تحت هي مكتوبة، اللي هي 803 كيلو متر او 800 واكتر من 800 كيلو متر. الحاجة كمان اللي بيتكلموا عليها وهي مهمة جدا، ان الموضوع داخل في سكة يوفو وجراندايزر وحاجات زي كده. يعني هو بيتكلم في الاول عن بلاغ رسمي عن زلزال في مدينة، ودوت هنتطرق له بعدين، في مدينة اسمها اشلي في ولاية كانساس، واحنا عرضنا القصة طبعا. لكن اللي احنا عايزين نقوله ان موضوع ان هم مشيوا على الطريق وبعدين رجعوا مشوا على الطريق عشان يروحوا من هايز لمدينة اشلي، وبعدين لقوا نفسهم في هايز تاني. طبعا الموضوع دوت كده داخل في سكة الفضاء ويوفو وجراندايزر وحاجات زي كده يعني. لكن مش دي مشكلتنا، وان كانت هي نقطة من النقط اللي بتخلي ان الرواية تبدو ان هي غير مظبوطة او غير حقيقية. لكن خلينا نروح لنقطة اهم، وهم بيتكلموا عن الزلزال اللي ضرب مدينة اشلي في ولاية كانساس الأمريكية يوم 17 أغسطس سنة 1952. ولو رجعنا لقائمة التحقق من الزلازل اللي هي موجودة في موقع ويكيبيديا، وهحط لك اللينك بتاعها تحت، ودي صورة من الموقع بتتكلم عن ان الزلزال الوحيد اللي ضرب الولايات المتحدة الأمريكية في الوقت دوت وكان بالقوة دي سنة 1952 فعلا، بس كان في ولاية كاليفورنيا الأمريكية، وكان بقوة 7.5 ريختر. بس مش دي المشكلة. المشكلة ان الزلزال ده كان يوم 21/7 مش يوم 17/8، وزلزال بقوة 7.9 ريختر اللي هما بيتكلموا عنه في التقرير اللي هما بيتكلموا عنه او اللي هو الموجود او المتداول. الكلام دوت مش ممكن، زلزال بالقوة دي مش هيتسجل. والمسافة بين ولاية كاليفورنيا
وولاية كانساس الأمريكية أو مدينة هيز اللي هما بيتكلموا عنها حوالي 1850 كيلو متر زي ما هو موضح عندك كمان على الخريطة. يعني مركز الزلزال كان بعيد عن مكان المدينة 1850 كيلو، والحاجة الأهم كمان إنه كان قبل الحادثة دي بحوالي شهر. عشان نتكلم بوضوح خلينا نبقى نفند النقط. اولا عندنا منزل معروض للبيع في المدينه دي سنه 1949، وده تاريخ تاسيس المنزل، وده احنا قدرنا نثبته بالوثائق. معنى كده ان المنزل دوت موجود قبل الزلزال المزعوم ب3 سنين. الحاجه الثانيه ان مدينه اشلي ما هياش مدينه مختفيه ولا حاجه، مدينه اشلي مدينه موجوده فعليا وموجوده لغايه النهارده، لكن تبعد عن مدينه هيز اللي هم بيتكلموا عنها 800 وشوية كيلو متر، يعني مسافة كبيرة جدا عن ان هي تكون مدينة تابعة ليها. علاوة على كده ان المدينة اللي هي مدينة اشلي اللي موجودة لغاية النهاردة هي في ولاية نورث داكوتا مش في ولاية كانساس الامريكية، وده معناه ان حد حاول يركب القصة على بعضها وجاب شوية حاجات من هنا على شوية حاجات من هنا وعمل الموضوع دوت. طب النقطة الاهم كمان واللي احنا هنستعرضها ان الزلازل اللي ضربت الولايات المتحدة الامريكية في الفترة دي كان زلزال واحد مركزه مدينة كاليفورنيا الأمريكية اللي بتبعد 1850 كيلو عن ولاية كانساس الأمريكية أو عن مدينة هيز اللي هما بيتكلموا إن مدينة أشلي كانت قريبة منها. ومش بس كده، ده الزلزال ده كان قبل التاريخ اللي هما بيتكلموا عنه بحوالي 25 يوم. وبكده نقدر نوصل إن الموضوع دوت كان كله عبارة عن خدعة، وإن الناس اللي نشرت الفيديوهات بتتكلم عن الموضوع دوت لازم تتحرى الدقة قبل ما تنشر فيديوهات بتتكلم عن حاجة زي دي، عشان الأمور تبقى واضحة. وعشان نتكلم دايما لازم نتكلم عن حقائق، وعشان نتكلم لازم نتكلم عن حاجة صح وحاجة سليمة وحاجة مظبوطة ونوثقها وندعمها ونتحرى عنها قبل ما ناخدها ونرفعها كمحتوى للناس تتداوله على اليوتيوب ونصدر الخرافات للناس. وعشان كده أنا بقول لكم النهاردة مدينة أشلي والقصة اللي بتنشر كاملة على الإنترنت النهاردة هي قصة عارية تماما عن الصحة وملهاش أي أساس من الصحة، لأن كل حاجة احنا وضحناها في الفيديو بتؤكد ان الرواية دي رواية غير دقيقة وغير علمية بالمرة. واتمنى ان نشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.